ينصرف من 2 إلى 5 مليار دولار. يا ترى أني وين؟ أنا بكربلاء، وهذا الأيام الأولى من شهر محرم الحرام. وبهذه الأيام تقرع الطبول وتقرأ القصائد ويوزع الأكل والشرب مجانا. الزوار موجودين من كل بقاع الأرض. تتخيلون أنا جاي أمشي بين مواكب ناس فاتحة بيوتها وشوارعها وقلوبها ويقدموا لك كل اللي تحتاجه، وحتى الأكل خيرات رب العالمين، المي البارد والشاي والتمن والدجاج واللحم والحلويات، ويقدموا لك حتى مثلجات بنص هذا الحر. الشوك. هلا حبيبي. تابعك أنا. على راسي. أحد المتابعين قال السلام عليكم. السلام عليكم. على تيك توك حط like، تابعوه على تيك توك خوش ولد. يلا. كل شيء ينسي، بس الكرم بهاي الايام ما ينسي. الناس تخدم هنا بدون ما تسألك منين جاي، كل هدفهم يحيون شعائر الحسين ويخدمون الزائر اللي موجود هنا. ما اسولف لكم على انظمة التبريد الموجودة بكل مكان. هل تعلم يا عزيزي بهذه الايام ينصرف من 2 الى 5 مليار دولار فقط بكربلاء والنجف؟ والله يستاهلون الزوار. الجيل يسلم الجيل، هاي الخدمة الحسينية. صحيح. bonjour ان شاء الله. Bonjour عمي. Hello my friend. السلام عليكم. السلام عليكم. Where are you from? I'm from India. Oh nice. Welcome in Karbala my friend. Thank you very much. Say anything in my followers. I'm very thankful that Imam Hussein. I'm very happy to see the people You here. Very happy. All very happy. Very thankful. Yeah. For visiting Karbala. In Karbala. And I pray that all wishes of all people come true. Thank you. Okay, thank you my friend. Nice to meet you. Nice to meet you. انا متابعينك انا على التيك توك. ايه ترى متابعيني؟ ايه. والله على راسي. اتشرف بكم والله. كلنا احنا صورنا وطلعنا. ايه. هذا مو مجرد موسم، هذا موسم الكرم، موسم العطاء، موسم الولاء. الناس هنا يخدمونك كأنك ضيف عندهم ببيتهم. يلا كل عام وكل عام. يلا عم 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 توت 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 توت. الله. حياكم الله. من وين؟ احنا كربلاء. ونعم. بعد روحي. ونعم، اتشرف فيك. ولد قال من متابعيني. متابع على التيك توك. فد كلمة حلوة. لايكات. لايكات. لايكات فجروه فجروه. يلا. خلاص. انا عند حبيبي في امان الله. شباب طيبين والله. الله طيبة، عشت ايدك والله. والله طيبة، كانها عطر بيبيتي، بس والله احب هاي الريحة اني. اليوم العاشر. كل اللي جاي تشوفوه واللي جاي يصير من خدمة زوار الحسين جاية من أعماق مشاعر الناس وإيمانها بقضية الحسين عليه السلام. عظم الله أجورنا وأجوركم. أتمنى عجبكم المقطع، لا تنسون تسوون like ومتابعة، شيروا المقطع ويا أهلكم، وأشوفكم بالفيديو الجاي، وفي أمان الله.